هايك toujours pareil مع ال physio l'ergo، راني ديما هكذا. صافي عام ونص وانا déjà راني في la blessure تاع les côtes تاعي اللي درتهم في الخدمة، مازال ما بريت. صافي عام ونص وانا نسوفري. هذه يا خوتي. You want some pins? Let me get you some. ربي يجيب ان شاء الله يا ربي. هذا رمضان واليوم الليلة 27. لك هذه يا خوتي، راني toujours راني مع الدواء هذه، وراني مع physio كما قلت لكم، physio و l'ergo. وربي يجيبها ان شاء الله في الشفاء، ربي ان شاء الله. ربي واش نقول لكم يا خوتي.